السلام عليكم، كي دايرين الخوت؟ شوفوا معايا السي عبد المجيد، السي عبد المجيد الرئيس الجزائري. شوفوا معايا في هذا الفيديو كيفاش كيهضر، كيفاش كينطق، كيفاش كيضحك داك الصحفي اللي معاه، فهمتي؟ كيهضر بواحد الطريقة واعرة صراحه. انا براسي عجبني هذا. الشعب الجزائري صوتوا لي على السي عبد المجيد، صوتوا عليه في الولاية الثانيه، راه هو اللي غادي ان شاء الله، هو اللي غادي يزيد الجزائر لقدام، هو اللي غيطور الجزائر ان شاء الله، هو اللي غادي يولي يرجع الجزائر بحال الشكل ديال قطر. غتولي الجزائر top، غتولي الشعب الجزائري غيولي يخدم 3000 دولار، 4000 دولار. عمي تبون، ce soir, le monde nous regarde. نعم، الجزائريين والجزائريات في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا، والله يزيدهم مرض على مرض وخلاص. انا كنت سبق لي قلتها، اللي يتبعهم يتلف. حنا دائما الجزائريين تحط رجلها عليك، حنا تاريخنا يتكلم علينا. الجزائر دولة متطرفة إلى يومنا هذا، إلى يومنا هذا، بلا يجيك من الجزائر. Entre le président Macron et le président algérien. Il la vit très sentimentalement. وصلنا لمرحلة النضج، لا مزيتي كما يقولوا الناس تتمسخر، قال الإنسان شايب يقول هذا الكلام هذا. عمي تبون، ce soir, le monde nous regarde. نعم، الجزائريين والجزائريات في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا، والله يزيدهم مرض على مرض وخلاص. انا كنت سبق لي قلتها، اللي يتبعهم يتلف.